وعلى طول نحن بنقول هيك بنفتخر بحالنا، بنقول انا لبناني، انه انا القوي، انا اللي عندي روح صلابه. أكيد بيعني لي كثير مثل العادة، يعني كل هيدا الشيء بيعني إنه عم بشتغل صح، عم بشتغل حلو، إنه العالم بتحبني، بتدعمني، بتوثق فيي. هيدا إنجاز جديد بينضاف على مسيرة نجاح طويلة. بيعني لي كثير لانه نحن كلبنانيه عم نمرق بظروف كثير صعبه، وعلى طول نحن بنقول هيك بنفتخر بحالنا، بنقول انا لبناني، انه انا القوي، انا اللي عندي روح صلابه، انا اللي عندي resilient مثل بيروت، وقد ما مرق علينا ظروف صعبه بنرجع بنوقف على اجرينا. مبسوطه كثير الحمد لله، ونشكر الله، نشكر الله. حضر شيء جديد؟ ان شاء الله باذن الله.